مرحبا. سمعت باللي الجالية طالع ليهم الدم وعندهم مشاكل. قلت معايا what the fuck، قلت مع راسي زعما ما يمكنش هي الاورو في خطر. بغيت نعرف شنو وقع للجاليه، الجالية شنو وقع لكم؟ شرحوا لينا تفضلوا. zéro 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 zéro، ما كتغنيش، الله يفكك عليك، zéro. منين جيتو نتوما؟ منين جيتو؟ جينا حنا مغاربه، حنا مغاربه، عاش الملك. شنو هذا؟ عار مشكل. شنو واقع للزماكريه ديالنا اللي يجيو يدوزوا ال vacances والاورو في خطر؟ اخواني المشاهدين المغاربه، واش واقع لكم شي مشكل في عملية مرحبا؟ اشرحوا لينا. مرحبا باللي راجع المغرب، هادي بلادك، يلا اشكي صغير. هانتوما مبرعين، هما الفنير غناو ليكم، رحبوا بكم، يعني ما كاينش مشكل في مرحبا، يعني الحمد لله كلشي بخير، استقبلتو بخير، كلشي بخير. يعني شنو المشكل الزماكري ديال المغرب، يعني الجالية المغربيين اللي جاو يدوزوا ال vacances، شنو المشكل؟ شرحوا لينا. كتكون واقفة وكتغني، انا ما عرفتش تستهزأ بيا شحال هذا، هي اللي بغات تستهزأ بيا، ماشي هي اللي تغني. الله يبارك، الله يبارك. دوروا وجهها، ما كاينش، ما عرفتش، ما عرفتش معانا. لا نهائيا. الناس ولد خالتي شاكر ان مزيان، زعما ما مزيان ناصين مدورة وجهها ناصين، ما درت حتى مجهود، حتى شي مجهود ما درتوش ديال المغرب. خلاص خرجنا مرة نص ساعه. ما عجبكمش الحال؟ ما عندوش. علاش هضرتوا قبل الوقت؟ علاش؟ playback. ما عجبكمش الحال؟ zéro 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 zéro، ما كتغنيش، الله يفكك عليك، zéro. منين جيتو نتوما؟ منين جيتو؟ جينا حنا مغاربه، حنا مغاربه، عاش الملك. وما بغاو والو. شنو وقع علينا؟ عاش الملك. شنو وقع الحاج؟ شنو وقع؟ برافو. ما كتغنيش، ما كتغنيش، كتضحك علينا. حنا on a payé des سميتو وتضحك علينا، لا c'est pas possible. انا زعما الحمد لله ما عجبكش، لا ما عجبكش الحال؟ الحال عمر ما عجبني الحال، تضحك علينا. انا جايين باش نصوتوا ونغنيو والله كوميم اهانه، لا اهانه. شنو؟ شيرين دارت ال playback وما غناش بصوتها؟ شيرين عندها اكتئاب، عندها مشكلة كبيرة في حياتها شيرين. الا كنتو نتوما الزماكريه جايين دوزو vacances وفرحانين، شيرين عبد الوهاب عندها مشكل، عندها مشاكل. شيرين فقدات صوتها في الاونة الاخيرة، شيرين دارت ال playback، هذا مشكل كبير. الجالية تقلقات، الجالية المغربية تقلقات. علاش؟ لحقاش شيرين دارت ال playback. علام. شريت ticket انا وثلاثه، انا وجوج خواتاتي، حنا ثلاثة. دابا تلفنا على بعضياتنا وال ticket طارت لي من يدي وندمت جيت. mais كنت صراحة في المسرح محمد الخامس عند تامر، الدنيا صراحة واعرة وداكشي منظم وجلسنا بخاطرنا هنايا. لا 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 علاقة، باش ما نكذبش، الراي ديالي ماشي شيرين، الراي على الناس. لا لا صراحة شو الدنيا كي دايرة، عرفتي ندمت وديت تنقول الحمد لله ما حيدوا لي ال ticket، شفروها لي وما شفروا ليش التليفون. يعني الجالية المغربية ديالنا خلصوا 1400 درهم لل ticket باش شيرين عبد الوهاب دير لهم ال playback. اول حاجة كفنانه هي جات يعني حاضره، يعني كاين ال playback ولا ما كاينش ال playback راه هي كاينه، كتشوفها مباشرة. يعني شيرين عبد الوهاب الا خلصتي حتى 1500 درهم في ال ticket، انا شنو غندير لك؟ انا كمواطن مغربي في المغرب وانت كمواطن دخل لنا الاورو، اش غنديروا لك حنا؟ انت خلصتي ticket بيدك وغادي برجلك. واش شيرين شفتيها؟ كاينه شيرين، واش غنديروا لك حنا؟ واش انت عندك مشكل؟ بغيت مشكلة الجالية، لا سمحوا لي الجالية، لا غتسمحوا لي. صراحة زعما كتغني غير playback، malheureusement on n'a pas apprécié، d'ailleurs on part plus tôt. كاين زحام و c'est mal organisé malheureusement، on espère que la Coupe du Monde ça va être mieux organisé ان شاء الله. من الجالية مقلقة، من الغابة مقلقة، شيرين معلقه. شيرين عندك اكتئاب، شيرين ما قدراش تغني، فقدات الصوت ديالها. يعني انا ما اللي سمع في الاول سمعت الجالية تخلعت قلت لها هايل اش واقع للجاليه، يعني الاورو في خطر، يعني كيفاش الجالية مقلقين. راه مشكل الجالية الا تقلقات الجاليه، الاورو كينقص. استقبلناكم، جبنا الفنير، ما عندنا ما نديرو لكم. جبنا لكم الفنير، استقبلوكم في مرحبا، ما عندنا ما نديرو لكم. mais خلصتوا 1400 ticket ورقة باش تفرجوا في شاكيرا، في شيرين، حنا اش نديرو لكم؟ يعني الا صرفنا ديك 1400 صرفناها الاورو، وشحال جاتها؟ جاتها 150 اورو. واش نتوما الجالية كاع 120 اورو ماشي شي حاجه. 120 اورو شنو هي؟ 100 شنو هي؟ 120 اورو والو والو. كتكبروا نتوما 1500 درهم، 1400، وحولها للاورو، الدرهم راه ما سويتها لعبه. 120 اورو ماشي شي حاجه، يعني ماشي شي حاجه. الجالية 120 اورو شنو هي؟ حتى لعبه، والو. اه، كان شحال بزاف. بشحال خلصت معاه؟ ما عقلتش، ما ملي خلصاتهم، ولكن المهم ما دخلنا زعما ما سمعناش les baffles. playback وما كتسمعوهاش مزيان، كتغني playback وما كتسمعوهاش مزيان وما دخلناش اصلا. playback، ما عجبناش الحال. ما تجيش عندنا المغرب ودير لنا هادشي. شحال كاع les chanteurs اللي جاو، حتى les Égyptiens غناو مزيان من غيرها هي. فين ما تجي المغرب دير هاد المشاكل. كاين الاكتظاظ بزاف، دخلنا حتى لداخل وخرجنا. 1400 درهم. الجالية ملي بديت كنبحث ما بقاش فيهم الحال على حق شيرين playback، من ال playback بقى فيهم الحال هذيك 1400 درهم. ولكن ما تبقاوش تهضروا معنا الجالية بالدرهم، نتوما راك جاليه، هضروا معنا بالاورو. يعني خلصوا 120 اورو عادي، شنو هي 120 اورو؟ وانتم كتخلصوا السميك 2000 اورو، 2000 دولار، يعني شنو هي 120 اورو؟ عاديه، ماشي شي حاجه، ماشي شي حاجه. 120 اورو ماشي شي حاجه. 120 اورو ما تجيبش القهوة في سويسرا، ما تجيبهاش لك. ولكن فاش تجيو المغرب بقاو تهضروا معنا بالدرهم. لا، اسمح لي، هضر معايا بالاورو، هضر معايا بالاورو. 120 اورو حتى لعبه من الاخر. واش بغيتو شيرين؟ راه جات شيرين، صوتها راه شيرين فوق الخشب. باش نديرو لكم حنا دير playback ماشي playback، راه جات الفنانه. مش المشكلة ماشي ديال شيرين، ديال اللي قيدكم باش تخلصوا 1400 درهم. حنا ما سوقناش. وحده قالت لك شيرين fin de carrière. اش من fin de carrière؟ شيرين راه دارت تاريخ à l'époque. اش تسناك شيرين؟ شيرين راه دايرة بوم في مصر، في لبنان، اللي عندهم المشاهدات كثيره. عمرو دياب كون عول على الجالية كون راه دار بوم. عمرو دياب راه اكثر واحد باع الالبومات في التاريخ في الشرق الاوسط. هذوك هما اللي كيشريو. حنا اش غنشريو؟ حنا راه كنتسناو فابور لا يوتيوب، شي لعيبة في سبوتيفاي، شي حاجة فابور. حنا ما عندناش ثقافة ديال الشري. يعني النجوم ديال مصر كل ما كانوش كيشريو كيمشيو للسينما كاع ما كيكون حتى شي نجم. علاه في المغرب ما كاين حتى شي نجم؟ لحقاش ما كاينش السينمات. وحده مخلصة 120 اورو باش تبكي علينا. Fuck damn it، ال fin de carrière الملاوي هذا. هذا هو fin de carrière ديالها، غديرو في المغرب fin de carrière، غادي elle va enterrer sa carrière هنايا. اكتئاب، حنا قرينا، ماشي غير اكتئاب، اكتئاب، مخدرات، بزاف ديال التخربيق. ما عمر الفنان ما كيكون هكذا تيتبع هاد الطريق، parce que الصوت ديالها فساله، ما كاينش، ما سمعنا والو، ما تنغمنا، ما سمعنا ما والو، لا حضور لا صوت لا بخي. ما درت حتى مجهود، حتى شي مجهود ما درتو باش تجي المغرب. خرجنا مورا نص ساعه. مشاهدينا، كنت مقلق زعما لما الفناير يكونوا ما داروش خدمتهم في ديك عملية مرحبا، يكونوا ما دار. انا قلت يعني الفناير غناو مزيان ورحبوا بالجاليه، الاغنية كانت زوينه. لا لا، كانت زوينة الاغنيه، نكونوا واضحين. هادي بلادك، يلا اشكي صغير ومرحبا برجوعكم البلاد. الفاميلا، الطبيعة والبحر اجمعوا الحباب. Welcome ici، vous êtes chez vous. مرحبا بكم في بلادكم انتم. Ici vous êtes يعني الجالية غناو ليهم، شطحوا ليهم كدا، هادي استقبلوهم عملية opération مرحبا، استقبلناهم كدا. انا كنت خايف لا يكون الروز ناقص فيه الملحة ولا شي حاجه، ولكن الجالية ملي جي المشكل واحتجوا ولا وكذا والتاريخ والمغرب، لقيت باللي شيرين دارت ال playback. مشكل كبير هذا، مشكل. كان شيرين خاصها تغني. شيرين 26 عام وهي كتغني، مار 30 عام هي كتغني. الجالية غيجيو يساليو لها ال carrière. والله الا عالم برا عالم. هذا هو fin de carrière ديالها، غديرو في المغرب fin de carrière، غادي elle va enterrer sa carrière هنايا. الاكتئاب حنا قرينا ماشي غير اكتئاب، اكتئاب مخدرات، بزاف ديال التخربيق. ما عمر الفنان ما كيكون هكذا تيتبع هاد الطريق، parce que الصوت ديالها في ساله ما كاينش، ما سمعنا والو، ما تنغمنا، ما سمعنا ما والو، لا حضور لا صوت لا ما درت حتى مجهود، حتى شي مجهود ما درتو باش تجي المغرب. خرجنا مورا نص ساعة. مشاهدينا كنشكركم، والجاليه المغربية باسيو لينا شي 1000 اورو. اش من mille؟ شندير انا من mille؟ مليون اورو. مليون اورو. 1 مليون دولار ولا اورو ولا ين ياباني. صيفطوا لي شي مليون ديال الدولار اولا مليون ديال الاورو، لي مليار سنتيم. دعموا بهاد القناة، هاد الشركة ديالي اللي شاد لي كازابلانكا، وما تبقاوش تبكيو علينا على 120 اورو، راه تا لعبه. هذا هو الواقع. الجالية كنشكركم على حسن الاستماع والاستمتاع معنا بهذا الفيديو. مشاهدينا شكرا لحسن الاستماع والاستمتاع، وما تنساوش الفيديو، فيديو قبل من هذا، ديال درب سلطان، يعني درب سلطان هذا هو المهم. اما تيدير الجالية حقه ورقة ب 1400، شكون غيخلص 1400 درهم في ticket؟ شكون؟ سيروا تفرجوا في الفيديو ديال درب سلطان، نهاية درب سلطان العنوان ديال الفيديو. غيديروا ال TGV في شي زرقه كدا، هادي ما عوضوهمش. المهم هذاك هو المهم. اما هادشي تخربيق. الجالية مساكن كيبكيو لحقاش شيرين دارت ال playback. Unfucking believable. نهضروا في شي حاجة مهمة. وشكرا للقنوات اللي تاحوا لينا الفرصة اننا ناخذوا مقاطع ديالهم ونخشيوهم عندنا في المونتاج. كان معكم شادي كازابلانكا، peace and love. نصوت like الاشتراك، تهلاو.